عليكم المشاهدين الغزالين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده ان شاء الله. اليوم ان شاء الله نهار جديد وفيديو جديد، نشارك معكم واحد لي سيجار كيجيو واعرين مقرمشين صراحه، كيجيو بحال ورقه، يعني بحال كتصايبي بورقه ديال البسطيله، كيجيو واعرين واعرين واعرين. وخصكم يعني تتبعوا الطريقه باش تشوفوا السر ديالهم كيفاش كيجي، باش كيجيو هما مقرمشين بحال ما هكذا يعني، وكيتم في الفرن. صراحة نتمنى تتبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تشوفوا الطريقة وتشوفوا السر ديالهم باش تجي العجينة مقرمشة. خليكم مع الفيديو. اولا بسم الله. عندنا كنديروا كاس ديال السميده، يعني السميده يعني الفينو او السميده. المهم انا درت السميده درتها من قبل. كاس ديال السميده وكنكب عليه كاس ديال الماء يعني، وديك السميده كنخليها حتى يعني كدير شويه، من بعد كندير ليها دوك جوج كيسان ديال الدقيق، وكاس ونص الماء او جوج كيسان على حسب الدقيق. المهم انا جمعتها بكاس الا ربع، جوج كيسان الا ربع ديال الماء. يعني كنبقى نخلط، لان انا اصلا كندرت الكاس من الاول ديال السميده ودرت عليه الماء وخليت دار طاب شويه صافي. دابا كنستمر نعجنها. كاينه كندير خميره بيكون باودر، 8 غرام ديال الخميره ديال بيكون باودر صافي. وكنستمر نعجنها، نعاود نزيد الماء، يعني كنبقى نزيد الماء بشوي بشوي حتى كنشوف يعني تجمعي العجينه وتبقى تدلك، يعني خصها تدلك مزيان لان فيها السميده. المهم ما كملتش دوك جوج كيسان، ما كملتهمش كاملين صافي. من بعد انا ما عجنتها دلكتها، يعني خصها تدلك العجينه لان السميده ماشي هي الطحين. صافي دابا نخليها ترتاح ندوز الشرموله. هنا عندي البصله، لان قطعت 3 البصل كبارين، نديرهم باش تشحر، لان بنت العماره هي بالبصله والدجاج. المهم قطعت 3 البصلات كبارين، ندير عليهم الزيت صافي، ونخليهم على النار حتى تنزل ديك البصله شويه صافي. هنا هي من بعد هي ما ونزيد البصله، نضيفو على الكفته ديال الدجاج البصله صافي. بدات كتفتح شوف تذوب. هنايا دابا عندي الكفته، يعني كديروا بالكفته ديال اللحم او كفته ديال الدجاج او الخضره او اي، المهم العماره على حسب كل واحد باش يعمرها، يعني ماشي ضروري يكون الدجاج. المهم هنايا على القزبره ما عندناش صافي. كنستمر لهاد التحرك هكا، ندير معلقه ديال التحميره، بابريكا والابزار والملح، شويه الخرقوم، المهم غادي العطريه والتوابل، يعني بنادم يدير ديك التوابل المنسمه غادي يكونوا زوينين صراحه. تزيد فيهم شويه الحار، اللي تيبغي الحار يدير الحار صافي. هي الشربونه ديال الدجاج هنا كتجي بحال ما هاد الشكل، كتجي رائعه الصراحه، كتجي يا سلام الريحه ديالها طالعه.
صافي من بعد هنا كنت مشيت البرميسين نضيف ان شاء الله البرميسين. صافي نخلطها نقلبو مزيان. هادشي كتقلب صافي. دابا هنايا بعد ما طابت لي داك الترموك وتخلط مزيان، هي هادي العجينه ديالنا، هي هادي كتكون رطبه صراحه كتجي زوينه. كندوز نقطعها على 4، يعني كندير 4 ديال الكويرات صافي، وكنغطيوهم بالميكون نخليهم حتى يرتاحوا باش كيجونا ساهلين في الطليق. هنا عندي الزيت وعندي كندير 3 المعالق ديال النشا، 3 المعالق ديال النشا، يعني نخدمهم باش كتجي ديك يعني كتجي واقفه بحال الكريمه بحال المايونيز، يعني كتخدمي داك الزيت والنشا كتجي بحال المايونيز، يعني تكون قاصحه شويه. صافي دابا من بعد ما نخدمهم باش ندوز نتغادى نطلق العجينه ان شاء الله. هذا هو السر ديال هاد النشا هكا مع الزيت، كتخلي العجينه مقرمشه، يعني كتجي بحال الورقه، بحال الورقه ديال البسطيله، يعني كتجي صراحه بحال هكا، يعني مصايبهم بورقه البسطيله، لان السر ديالهم هي هاد النشا دائما كتخلي الحاجه مقرمشه. صافي هنا العجينه كنطلقها، يعني كتطلقها الزيت، كتطلقها بالزيت، كتطلقها غير هكا، يعني كتطلقها هكا. انا راه زربت عليها ما خداش الطرخات، يعني هي ملي يعني كتاخذ الوقت ديالها، يعني كتجي ساهله وكتسرح دغيا بزربه. انا يعني زربت عليها ما استنيتهاش باش تطلق. صافي كنبقى ندهن داك الوجه ديالها كامل بديك النشا والزيت. والله العظيم جاو صراحه راه جاو زوينين، جاو رائعين صراحه. هادو تيجيو يعني، والتقرمش هذا هو الاهم، الحاجه تيكون السيجار في التقرمشه تيكون زوين. صافي دابا هنايا كنجمعهم يعني بحال الرغيفه، كنجمعها مثلثه هكايا مربعه زعما، وكنزيد ثاني النشا. صافي نستمر عليهم تنكملهم كاملين. كيجيو مرقين، يعني ملي كنعاود يطلقوا كيجيو مرقين، نعاود نطلقيهم ثاني من بعد. صافي كنسرح عليهم مزيان، لان باش ما كانت هذيك النشا كثيره باش ما كيكون تقرميشه، واهم حاجه هي التقرميشه. صافي كنتنيهم هكذا. صافي كنغطيهم في الميكا وكنغطيهم ياخذوا واحد الوقت ديالهم باش كيرتاحوا، لان انا هنا ما خليتهمش يرتاحوا بزاف، يعني هنا دغيا زربت عليهم ما خليتهمش يرتاحوا. صافي هنا كلهم جمعتهم بحال هذا الشكل، كيف ما قلت كتخليهم كياخذوا الوقت ديالهم باش يرتاحوا. صافي هنا كنبدا يعني كنعاود نسرحها ثاني من بعد.
يعني كتسرح بحال ما هكا، يعني كتكون رقيق، يعني بحال الرغيفه، يعني كتكون رقيقه رقيقه بزاف، يعني باش كتجيش لنا في هذيك البلغه ديال ما تجيش لنا غلاظه بزاف فيها العجين. صافي دابا ندوز ندير في هذيك الحشوه زدتها الفرماج، راه ما يعني ما وريتوش لكم من قبل، يعني كندير فيها الفرماج الاصفر محكوم. صافي كندير هكا شكل طولي باش كيجيني حربل. صافي دابا كنلويها مزيان، يعني ما كنديرهاش شحال ملويه بزاف، غير دوره وحده باش تلصق العجينه على اختها وصافي. كنعاود نزيد شويه العماره بجنب لان كتبان خاويه. صافي دابا كنلويهم كيف ما قلت، ما نخليش العجينه بزاف تكون ملويه لتحت. ندوز نقطعها بالسكين. يعني نحاول نزيرها باش ما تحلش ليا ديك الحماره. راه عندنا كيبانو الوريقات تيكونوا مورقين. صافي هنا ستفتهم كاملين درتهم حرابل. كنديرهم بواحد البيض، شويه البيض، يعني كل واحد يعني باش تزينو. انا زينتهم هنايا بالجلجلان، يعني كنسمسم ومن بعد نقطعهم، يعني كنقطعها هكذا عجينه باش كيشدوا الفورمه ديالهم. يعني ضروري هكا كلهم يتقطعوا تيجيو متساويين بحال يعني. صافي هما هادو دابا هما كي جاو مقطعين، ان شاء الله ندخلهم للفران، ما كياخذوش وقت بزاف، درجه 180. صافي ومن بعد ما يخرجوا نتلاقاو ان شاء الله. هما الرغيفات ديالنا هما خرجوا، راه الصراحه تيجيو هائلين. تيجيو مقرمشين، والاهم حاجه كنقولها ونعاودها وهي التقرميشه. ملي كيكونوا السيجار مقرمشين راه كيكونوا صراحه زوينين. يعني هو الاختيار باش ما الانسان بيعمرهم، اما بالكفته اما بالخضره اما اي حاجه اللي يعمرها. المهم هي العجينه وصافي. صراحه كيجيو زوينين، ونتمنى ان شاء الله اللي شاف الفيديو من الاول حتى الاخر ما ينساش من البصيمه تكون زوينه، ودير التعليق، واحد التعليق يكون زوين، واللي ما مشتركش يشترك، واللي ما دارش الجرس يدير الجرس، فضلا منكم وليس امرا. والى فيديو قادم، مع السلامه، باي باي.